السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رؤية القطط والكلاب في المنام. كثير من الناس يرى في منامه القطط والكلاب ويشكل عليه هذا الأمر، ولا يدري ما تعبير هذه الرؤيا. وإذا نظرنا إلى الكلاب والقطط نجدها أنها من الحيوانات الأليفة التي تألف الناس، والناس يألفها كذلك، وتشاركهم الأكل والشرب والبيوت. وكثير من الناس تربي الكلاب في البيوت والقطط في البيوت. فلذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هن من الطوافين عليكم والطوافات. إذن تعبير هذه الرؤيا، تعبير القطط والكلاب في الرؤيا، يدل على الذين يشاركونكم البيت ويشاركونكم المنزل، الذين يدخلون عليكم بدون استئذان، أو الذين المحارم. إذا قلنا الكلاب والقطط ترمز إلى المحارم، إلى محارم الشخص ومحارم المرأة ومحارم الرجل، سواء كانوا إخوة أو أخوات أو والدين أو أعمام أو أخوال أو غير ذلك من المحارم. وباقي التعبير أو باقي الدلالات ترمز إليه أحداث تلك الرؤيا. إذن رؤية الكلاب والقطط ترمز إلى الأرحام، إلى الأشخاص المحيطين بالشخص، والله أعلى وأعلم وأدرى وأحكم.